لك ان شاء الله تكونوا كامل ملاح. دونك عاود جيت لكم اليوم بنوفيل فيديو. في الفيديو تاع اليوم حبيت نهضركم على ان تيب دو بو اللي هو لي بو غراس. دونك نقول لكم البنات اللي عندكم اون بو غراس، نقول لكم كيفاش تعرفوا اسكو عندكم اون بو غراس ولا لا. نقول لكم اذا عرفتوا بلي عندكم اون بو غراس اي كو عندكم دي بوتون اي دي امبيرفيكسيون يخرجوا على جال ليكسيد سيبوم، نقول لكم كيفاش لازم ديروا باش ما يخرج لكمش هاد لي امبيرفيكسيون، باش تنقصوا منهم، اي كيفاش لازم ديروا لابو ديالكم كي تكون عندكم اون بو غراس. دونك نبدا بلو بروميير بوين لازم نهضر عليه هو كيفاش تعرفي اسكو عندك اون بو غراس ولا لا. دونك لا بو غراس هي سي لا بو اللي تشوفوها بليك البري. دونك كي تنوضوا الصباح تلقاو لا بو تاعكم تبريي باسكو اون فيت لو سيبوم يتخدم كي تكونوا راقدين ولا au cours de la journée. دونك كي ديروا ان ماكياج ولا حاجه، دونك لو ماكياج تاعكم ما يشدش بيان اي كو يتعفن وتشوفوا بليك لا بو تولي تبريي، شو كي تشوفوا روحكم هكا تلقاو بلي راكو تبريي. اون بليس دو سا كي توشيو لا بو ديالكم تحسوا بلي تحسوا شغل تزيد تخرج. اي تاني كاين ان اوتر سين اللي تعرفوا به اسكو عندكم اون بو غراس ولا لا، سي لاكني ولا لي بوطون، لي غرو بوطون ولا اللحب هذاك رقيق اللي يخرج اي لي بوين نوار. دونك هادو سي ان سين كو عندكم تاني اون بو غراس. وإذا تاني عندكم اون بو ميكس غراس، معناتها كو ما عندكمش لا بو غراس على كامل لو فيزاج، ما عندكم لا بو غراس غير في لا زون تي اللي هي لو فرون لو ني اي لو مونطون. دونك يكون عندكم الحب ولا لاكني ولا لي بوطون هذوك لي غرو بوطون اللي يخرجوا لكم غير في هاد لي زون، دونك في لو مونطون ولا في لو ني ولا في لو فرون، معناتها ما عندكمش اون بو غراس على كامل لو فيزاج، ما عندكم اون بو ميكس. دونك غراس في لا زون تي اي نورمال في لو ريست تاع لو فيزاج ديالكم. Mais les deux types de peau ils ont les mêmes soins, les mêmes produits, la même routine. Donc le type de peau taille c'est une peau mixte à gras, donc la zone T surtout le front, les produits les faits des boutons et des imperfections. Et donc il y a la zone qui est généralement grasse, il y a la zone les elbows. Donc la première chose c'est que la peau grasse تحق تكون بيان نيتوايي، سورتو لو نيتواياج باسكو كي تخرجوا برا ولا ميم كي تقعدوا في الدار كاين ليكسيد سيبوم هذاك الى ابسورب كامل لي زامبورتي باسكو كتر من لي بوساج، باسكو هذاك ليكسيد سيبوم ان فيت سي كي سي ان اكسي تاع لو غرا اي دونك يجبد كامل لي بكتيري اي تو، ولي بكتيري تاع الوجه كي يتخلطوا مع لو سيبوم مع ان اكسيد سيبوم يفورميو les boutons et les points noirs et les imperfections. C'est pour ça que les peaux grasses humaines ont beaucoup plus les boutons à les autres types de peau. Donc كيفاش nettoyer la peau ديالكم كي تنوضوا الصباح. donc la première étape اللي je vous conseille ديروها c'est تمسحوا بلو ميسيلير parce que qui est conçu pour les peaux grasses. donc je vous conseille d'utiliser les produits اللي مكتوب فيهم بلي c'est pour les peaux grasses. donc les produits اللي مخدومين ليكم spécialement لي زون ميسيلار. وعلاش؟ باسكو ان فيت كاين ان اكسيد سيبوم يتفورما بوندون لا نوي كي تكونوا راقدين. كي تنوضوا الصباح لا بروميير ايتاب اللي لازم ديروها سي كو تنحوا ليكسيد سيبوم. دونك تنحوا لو سيبوم هذاك اللي يكون بزياده في لابو ديالكم، اي دونك هكا تيفيتيو ما يقعد هذاك لو سيبوم بوندون لا جورني باسكو ميم بوندون لا جورني يزيد يتفورما انكور بلوس. دونك ابخي ما تغسلوا بلو ميسيلار انا واش نقول لكم سوا تغسلوا بان صابون اللي يكون سبيسيالمون مخدوم لي بو غراس. انا لو سول لي سيتو تسمع لو صابون لي سيتو هو تاع الديل وهذاك اللي بيان سي فري كي ينشف ايتو كي ينقص شويه لاكني مي وشنو شغل نحسو كو يا غريسي شويه لابو، شغل كي ديروه بزاف تكثروا منه لابو تولي ديزيدراتي وتنشف ايتو، دونك ماشي حاجه مليحه. انا واش نقدر نقول لكم ان سكي كونسيرن لي جيل نيتوايون اللي نعرفهم، دونك دو بريفيرونس ديرو ان جيل نيتوايون اللي يكون مخدوم بور لي بو غراس. انا عندي سوا هذا اللي وريته لكم في دانيير فوا تاع اورياج، هذا يخلص بالخف سي دوماج. ان توكا هذا جو كونساي لي في اللي ما عندهمش لي امبيرفيكسيون باسكو ماشي مخدوم لي امبيرفيكسيون كتب لك ينيتوا يبوريفي وينحي ليكسيد سيبوم سون اسيشي لا بو. هذه سي c'est un point très important, c'est que ملازمش ديروا des produits qui vont agresser la peau تاعكم باسكو قلتها لكم ديجا que la peau grasse كي تاغريسيوها كي يديروا لها دي برودوي اللي ياغريسيوها راهي رايحه تولي انكور بلو غراس. كي تحبسوا ما ديروا هذوك لي برودوي. دونك il faut choisir des produits اللي يكونوا ينحوا ليكسيد سيبوم sans assécher la peau. وهذا دونك c'est l'un de ces produits هذوما.
يعجبني بزاف. كاين تانية تاع نوتروجينا، هذا سي بوكو بلوس بور لي بو ميكس غاز خلاص ليه. هذا فاش مليح سي كو ينقص لي بوين نوار، دونك حيت لي بوطون ما نقدرش نقول لكم كي ينحي بزاف لي بوطون ولا ينقصهم شويه، مي بوكو بلوس لي بوين نوار. انا كي كنت نديرو لي بوين نوار ما كانوش كامل اكزيستيو، دونك هذا فاش يعجبني بوكو بلوس. الا عندكم لي بوين نوار اكثر ملي عندكم لي بوطون هذا هو اللي يوالمكم. سينون كاين لو ميور تاع لي ميور كامل اللي عاودت لقيتو غير كيما دايوغ عاودت شيتو باسكو ما كنتش نلقاه، سي تاع افان لو جيل نيتويون تاع افان. هدايا بور بو غراس ا بروبليم. هذا الا عندكم دي امبرفيكسيون دي بوطون دي بوين نوار دي سيكاتريس تاع لي بوطون ما تخموش بزاف، غير هذا اللي يوالمكم. دونك هذا سي لو ميور. اون بليس اون نوازيت تكفي باش ديروا كامل وجهكم، يشد لكم 5 شهور ولا ما على باليش انا شحال، بزاف هايل. دونك هذا الا عندكم دي بوطون دي امبرفيكسيون نحيهم لكم مع الوقت، مي شنو لازم تصبروا كما قلت لكم. اي دونك هذا سي لو ميور اذا عندكم دي بوطون، ولا واذا ما عندكمش تقدروا تيتيليزيو اللي وريتهم لكم افون. دونك دوكا ابخي ما تنيطوايو لا بو تاعكم صباح يفو هيدراتي لا بو، هذه حاجه باينه صباح وفي الليل، باسكو ميم لا بو غراس تحق ليدراتاسيون. كاين اون بو غراس اللي تكون ديزيدراتي دونك توشيوها لي غراس فيها دي بوطون اي اون بلوس دو سا تقشر. دونك شغل سي هذه معناتها اون بو غراس ديزيدراتي، دونك اون بو غراس اللي عندها بوكو بلوس دو غرا كو دو، معناتها عندها لو غرا بصح ما عندهاش الماء. فوالا واش معناتها اون بو غراس ديزيدراتي. انا لا كريم هيدراتونت اللي نقدر نقول لكم عليها سي بيان تاع غارنيي، هذه قلتها لكم ديجا بلي سي ما بريفيري. ou un point تاني très important c'est que il a ديروا une crème hydratante les peaux grasses ما ديروش تاع tout type de peau ولا تاع لي بو ساج، ديروا تاع لي بو غراس مخدومه لي بو غراس باسكو كاين ان بروبليم في كامل لي كريم هيدراتونت سي كو يخلوا ان فيني غرا. ابار لي كريم هيدراتونت اللي مخدومين لي بو غراس عندهم اون تيكستور فيها الماء، دونك هادوك مخدومين سبيسيالمون بور لي بو غراس ما يخلوش ان فيني غرا سورتو هاديه. اي اون بلوس مخدومين يماتيفيو شويه، دونك هذيك كي تحطوها تحت ديروا ان ماكياج تحطوها تماتيفي لكم شويه لا بو ديالكم. دونك دو بريفيرونس ديروا دي كريم هيدراتونت اللي مخدومين لي بو غراس. سينون كاين هذيك تاني تاع غارنيي تاع سون كريم هيدراتونت ماتيفيونت بور لي بو غراس اونتي امبرفيكسيون، دونك هذيك اذا عندكم دي امبرفيكسيون تقدروا ديروها. كاين تاني تاع افان تاع لي بو غراس، كاين تاع دياديرمين هذيك سي موان شير باردون. دونك هذيك الماتيفي مي ما تنحيش لي امبرفيكسيون، اي تري بيان اي تري بيان. دونك هادي هما لي سيتهم اللي نقدر نقول لكم عليهم بلي ملاح. دونك هادي اليوم بعدك تقدروا ديروا الماكياج تاعكم نورمال. مي ميم كي الا ديروا ان ايكرون توتال سيو ديروا ان ايكرون توتال تاع لي بو غراس باش يماتيفي لا بو تاعكم اي كو ما تبرييش بوندون لا جورني. وعلاش باسكو الا ديروا ان ايكرون توتال يخلي لكم ان فيني غرا ما راهي ريحه تولي لا بو تاعكم غراس ما يشد لكمش الماكياج وتولي تبري في لا جورني اي تو. واذا ديروا ان ماكياج ولا ديروا سورتو لي برودوي بور لو تان خيروا دي برودوي نون كوميدوجين مكتوب فيهم نون كوميدوجين، باسكو هادوك اللي ما تقدروش تخافوا منهم كي يديروا لكم دي بوطون. لي فون دو تان اللي ماشي مكتوب فيهم نون كوميدوجين، لي فون دو تان اللي ولا لي بيبي كريم ولا لي سي كريم تو سكي برودوي تاع لو تان اللي ماشي مكتوب فيه نون كوميدوجين راح يدير لكم دي بوطون. سورتو بور لي بو غراس اللي عندهم ديجا هاد لو ريسك تاع لي بوطون تما راهو رايح يخرج لكم انكور بلوس وراكو رايحين توسخوا لا بو ديالكم. سيو تاني تخيروا دي فون دو تان ولا دي بيبي كريم اللي مخدومين بور لي بو غراس، دونك لي فون دو تان ماتيفيون ولا لي بيبي كريم ماتيفيونت دونك ولا لي سي كريم، المهم دي برودوي اللي يكونوا ماتيفيون اي مخدومين سبيسيالمون بور لي بو غراس. كاين اون بيبي كريم تاع غارنيي تاع لي بو غراس وريتها لكم، كاين بليزيور بيبي كريم تاع لي بو غراس، كاين بليزيور فون دو تان ماتيفيون، كاين تاع نوت تاع لوريال تاع فلور مارك، دونك يونا بليزيور واللي ils sont pas comédogènes donc ما تخافوش يديروا لكم دي بوطون ولا. et un autre point très important c'est le correcteur qui ديروا فوق لي بوطون تاعكم. il faut pas ديروا ان كوريكتور بعد تنحوه من هذاك لو بوطون وتبلاصيوه فوق بلاصه واحده اخرى في لو فيزاج، باسكو سينون راكو رايحين تجيبوا لي بكتيريا من هذاك لو بوطون وتحطوه في بلاصه واحده اخرى، دونك راكو رايحين تعديو هذيك البلاصه بلي بوطون وتكم يولي معمر بلي بوطون في باطل. دونك vaut mieux ديروه بان بانسو، واذا تقدروا تيفيتيو تو سكي ماكياج فوق لي بوطون vaut mieux تيفيتيو. دونك فوالا دوكا كي تعاودوا تولوا للدار لاشي لازم تعاودوا تنيطوايو لابو تاعكم. ولا بروميير ايتاب كي تعاودوا تدخلوا للدار سي بيان ديماكيو وجهكم، هذه حاجه باينه باسكو لو ماكياج سي وسخ، دونك كامل لي بو لازم يديماكيو. انا جو كونساي تخيروا دي زو ميسيلير باش ديماكيو. اذا زعما حبيتو ديروا لي زويل ديماكيونط فو ميو ديروهم غير
في عينيكم باسكو الا ديروهم في كامل لو فيزاج ما حيولي لو فيزاج تاعكم غراف وميو ديرو غير في العينين و واش نقول لكم ثاني دونك كي ديماكيو بليزو ميسيلير لازم تعاودو تغسلو وجهكم موراها باسكو يخلو هذاك لي في تاع شغل اللي يتلاصقوا شويه كيما قلت لكم تعاودو تغسلو بان جان نيتايون واحد من جان نيتايون اللي وريتهم لكم ومن بعد واش جو كونساي ديرو سي اذا عندكم دي بوطون اذا ما عندكم دي بوطون ديروا لو دروز ولا لو تيرمال ولا نيمبورط كال عفسات بور رافريشير لو تاب تاعكم مي سينو جو كونساي ديروا اون لوسيون ديزانكروستونت كيما تاع اورياج هذيك وعلاش باش هكا ديزانفيكتي لي بوطون وتنحي لي بكتيري من لي بوطون باش لي بوطون ما يتصالهمش اون انفلاماسيون واذا ما عندكمش اون لوسيون ديزانكروستونت فو ميو ديروا دو بريفيرونس ديروا لو سيترون مي وشنو ماشي كل يوم اون بليس غير في لا زون اللي عندكم لي بوطون باسكو لو سيترون ينحي لي بكتيري و يديزانفيكتي لي بوطون دونك تقطعوها على زوج تحكموا وتحكوه غير في لي زون اللي عندكم لي بوطون تحسوا بليك سا بيكوت وكامل سي نورمال باسكو راهو يقتل لكم في لي بكتيري اي هكا باش تيفيتيو كو لي بوطون هذوك يعديو لي زوطخ زون تاع لو فيزاج ديالكم سينون اذا عندكم دي سيكاتريس تقدروا تخلطوا العسل و لو سيترون و لابليكي على وجهكم هكا تاني يكون ان ريزولتا هايل دونك انا واش نديركم كي يكونوا عندي دي بوطون ندير ان سوان قبل ما نرقد ان سوان انتي امبرفكسيون تاع كاين بليزيور سوان انتي امبرفكسيون كاين لا سيكالفات تاع افان الي ترو بيان هذيك وشنو غاليه شويه كاين هذه اللي موان شار تاع اورياج اللي راهي عندي دوكا دونك دوك نقال لكم واش نكتب فيها مكتوب soin anti-imperfection, limite les boutons et les marques résiduelles pour peau grasse à imperfection. Donc هذا فاش يعجبني سي كو صح ينحي فريمون لي مارك تاع لي بوطون تسمى لي سيكاتريس تو مي وشنو حتى ريزولتا ما يبان بالخف لازم ديروها بزاف اي يبان لو ريزولتا تاعها دونك انا هذه جو لابليك قبل ما نرقد وصباح ندير هذه دونك هذه صباح وهذه قبل ما نرقد تسمى هذه جيدات بها لا بو تاع قبل ما نرقد في الليل وهذه نديرها كوم كريم دو جور دونك هكا نديرهم دي فوا كي ما نخرج كي ما نسحقش حاجه باش نماتيفي لا بو تاعي باسكو دائما نماتيفي با هادي سي ندير هادي الصباح ونزيد نديرها العشيه كي ما نخرج دونك هذا سي ان سوان اللي يعجبني بزاف نديرو قبل ما نرقد دونك لي غوماج اي لي ماسك هذه حاجه باينه اون فوا بار سيمين وشنو كي تخيروا لي غوماج تاعكم خيروا دي غوماج اللي يكونوا رقاق لي غران تاعهم ماشي خشن باسكو سينو t'agresser ou la peau de préférence غير les produits اللي مخدومين pour les peaux grasses même les masques ديروا des masques à base d'argile parce que l'argile elle absorbe l'excès de sébum donc c'est l'argile verte هي الحاجه اللي توالم beaucoup plus les peaux grasses voilà donc ou éviter donc تقشروا les boutons ولا تنحوهم ولا توشيوهم بزاف parce que sinon تصالهم une inflammation بعد يطولوا باش يروحوا يخلو des cicatrices. Alors normalement c'est fini pour la vidéo تاع اليوم قلت لكم كامل واش لازم ديروا الا عندكم اون بو غراف باش تيفيتيو لي بوطون لي امبرفكسيون باش تنقصوا ليكسيد سيبون ديالكم جيسبر تكون عجبتكم هاد لا فيديو وكيما قلت لكم ما تنساوش تقولوا لي اون كومونتير كامل واش عجبكم وكامل واش ما عجبكمش نقول لكم بقاو على خير على بروشين ان شاء الله باي باي